برافو عليك. يعني bravo bravo، رجال الدرك الملكي في هذه الاثناء كيقوموا يعني يعني شوفوا، مشيو. بتحميل الكميات اللي خرجات كبيرة يعني في الشاطئ ديال دافيد. يعني برافو لهم، في هذه الاثناء كيتم التحميل ديالها. يعني برافو لهم مرة اخرى. يعني راه اكثر ما يناهز واحد 80 يعني pack من هذه، ما عرفناش شنو الاسم ديالها، ولكن راه اكثر من 80 وحده اللي خرجات بحال هكا. يعني هذا الشيء هذا راه مافيا هذه، ماشي. شوف شحال، شوف شحال. لا لا، مشكلة هذه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. عناصر ديال يعني الدرك عناصر الملكي هنا كبيرة ديال الدرك الملكي هنايا المصرية وكذلك يعني كيقوموا في هذه الاثناء يعني بالتحميل ديالها. يعني هذه الكمية الثانية اللي تحملات دابا، الكمية الثانية اللي كتشوفوا فيها من مخدر شيره. يعني راه حشيش هذا اللي خرج. بالنسبة للناس اللي كانوا كيسولونا اشنو هذا الشيء اللي في الخناشي، يعني هذه راه حشيش. خرجت واحد الفلوكه هنايا في الشاطئ ديال دافيد. يعني شوف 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 شوف، يعني راه هذا الشيء اللي طلعوا دابا، يعني ومشات الكمية الاولى، هذه الكمية الثانية اللي محطوطة هنايا، مازال باقا كمية كبيرة لتحت في الشاطئ. برافو لرجال الدرك الملكي، يعني مشقة الانفس، فشاهدوا معنا. ما كيدوش عليهم هادشي. يعني هادشي باش كيعجبوك الدرك الملكي بحال هادشي راه ما كيدخلوش. برافو ليهم. يا سلام. برافو ليهم. على شوف، اليقظة هناك. يعني كل حاجة والاسم ديالها، كل حاجة والاسم ديالها. يعني هادشي مسمي، كل حاجة مسميه بواحد الاسم. شوف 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 شوف، هذا الحشيش، هذا الحشيش. باقي. يعني كما كتشاهدوا معنا مشاهدينا ومتتبعي قناة منبر 24 مباشرة من شاطئ دافيد. يعني شوف شوف شوف، قال لك انه مازال باقي لتحت. يعني راه كمية، راه هادشي يعني واحد النصف ديال هذاك الشيء اللي جبدوا او الربع ديال هادشي. يعني برافو رجال الدرك الملكي، برافو ليهم على هذه المجهودات الجبارة اللي كيقوموا بها في هذه الاثناء يعني بالشاطئ ديال دافيد. يعني برافو ليهم. يعني باش تحجز على واحد الكمية في هذه الاثناء وبالخصوص في رمضان وبالليل، يعني راه برافو ليهم. يعني شاهد شحال الكمية اللي خرجت دابا. شوف شوف، كل حاجة والاسم ديالها. يعني راه كمية كبيره. يعني اخويا انس، كيف ما قلنا انها مشات الكمية الاولى، يعني هذه الكمية الثانية ومازال كمية كبيرة الان في الشاطئ يعني. والثانية اكثر من الاولى. يعني الثانية واحد أكثر من كمية الأولى. كبيره. برافو الرجال الدركي على هذه المجهودات اللي قاموا بها، يعني بالخصوص ماشي مثال. بالخصوص في هذا الشهر الكريم، يعني شهر رمضان، كلشي ملاهي مع الصلاة، بنادم ملاهي. وحنا مقبلين على ليلة القدر. يعني مقبلين على ليلة القدر. يعني برافو الناس أنهم للرجال يستغلوا الدركي الفرصة، ولكن حاولوا دائما يستغلوها، ولكن دائما كتلقى عناصر الدرك عناصر الملكي حاضرين قاموا بقوة بالمجهودات، دائما اعين لا قاموا تنام، دائما باللازم اللي سهرانين عليهم. على كل برافو صغيرة لهم. برافو لهم. انا باش الوطن تضبط والمواطن. كمية كبيره، يعني راه واحد الكمية راه كبيره. انا صراحة عمرني شفت بحال هذه الكمية خرجت هنايا. يعني راه كنقول لكم ان كمية راه خيالية خياليه. راه الى اين كانت هذا؟ شوف، ما بالك من كمية كبيرة من شوف شوف. ربما ازيد من 80. يعني هادشي راه يلاه خرج، راه صراحة راه يلاه خرج هادشي. تقريبا اكثر من 80. شوف شوف. تقريبا. اكثر من اكثر تقريبا واحد 120 كوليه ولا 130 اللي خارج. ياك تقريبا. تقريبا. شحال حسبتوا نتوما في الرملة لهيك؟ راه هنايا هابطة 60. هذه الحمولة الثانية دي. هذه الحمولة الثانية مشات. الاولى الأولى مشات. الاولى مشات. اكثر من اكثر. تقريبا. شوفوا معنا ومازال. فهنا هنا كنذكروا ان كاين العناصر ديال القوات المساعده، ال FA، كاين كذلك العناصر ديال الدرك الملكي. هذا الشيء بطبيعة الحال بشاطئ دافيد اللي تابع ديال المركز الترابي ديال المنصوريه، وكذلك سرية الدرك بوزنيقه. كيتواجد امامكم بالصورة السيد الباشا مرفوق ب يعني برافو السيد الباشا اللي واقف شوف في هذه الاثناء، يعني اعوان السلطة مرفوقا برجال الدرك الملكي والقوات المساعده. يعني برافو لهم. لولا اليقظة. يعني شوف شوف شوف، الناس عياو مساكن والله العظيم. شوف شوف، الناس عياو. يعني برافو رجال الدرك الملكي. يعني كنلاحظوا ان واحد من الاشخاص اللي كان كيشارجي معاهم في هادشي يعني بالحموله يعني والثقل، عيا مسكين ريح في الارض. راه هادشي هذا راه ولو كون وصل للمكان اللي كان غادي يوصل ليه راه كارثة هادشي والله العظيم الا كارثه. بالخصوص حنا في دولة اسلامية ودولة الحق والقانون، وبنادم حنا كنصحوا الوليدات ديالنا باش يتفاداو هادشي وباش يبعدوا منه، الا واحد الناس كيجيو كيدخلوا لك هاد الكميات الكبيرة وكيخرجوا على الشعب وكيخرجوا على الشباب اللي جايين طالعين. الله يدير شي شاويل ديال الخير، الله يدير. بالنسبة للناس اللي كيسولوني فين هادشي، يعني راه في شاطئ دافيد تابع البوزنيقه. اي واحد غادي يصيفط شي commentaire غنقدر نجاوبكم على les commentaires ما امكن. شوفوا شحال. شوف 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 شوف. كبير ديال العناصر. راه باقا واحد الحمولة كبيره، يعني هادشي غير شوية من هذاك الشيء اللي طلعوا دابا، يعني راه باقا حمولة كبيرة لتحت. يعني غادي نحاول انني نقربكم من المكان يعني شويه. مرادك. انا قديم انا الصباح. واحد كمية كبيرة. برافو الناس، والله الا يستاهلوا التقويه، يستاهلوا التقويه وهاد اللي ضربوا وهاد العمليه. يعني برافو رجال الدرك الملكي، قاموا بواحد المجهودات في هذا الليل يعني. في شاطئ الصلومبر. يعني ها هو. كما كتشاهدوا معنا، برافو عليهم. كيبان لكم الداخل. يعني برافو عليهم كما كتشاهدوا معنا، شوفوا شوفوا. باين باين. كارثة صراحه. يعني لولا اللياقة لا. يعني برافو رجال الدرك الملكي. كان هادشي. يعني هذه علبة محلوله، يعني كما يعني هذا كتشاهدوا معنا العناصر الدرك الملكي، برافو عليهم، برافو عليهم والله. القوات العمومية والسلطات المحليه، كل من كيسهر على هذه العملية هذه كما كتشاهدوا معنا، برافو عليهم، برافو عليهم. ومحجوز يعني ماشي جوج ولا ثلاثة ولا اربعه. ضابط. شوف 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 شوف، مازال في هذا الاثناء كيتم النقل ديالهم، يعني والحموله ديالها راه ثقيله، راه ماشي كنقول لكم انها يعني 1 كيلو او 2 كيلو او 3، واحد 50 كيلو. ما عرفناش شحال من طون. Tonnage راه واحد. راه كاين tonnage، يعني هادشي كون تسرب في الدار البيضاء والمحمديه كان غادي يدير كارثه. يعني الحمد يعني لله. قرب يدخل زعما، راه سلك الواد كما كنقولوا، ولكن ما نشوفوش رجليه. ما نشوفوش كما رجليه. كيقول لك الناس. برافو الرجال الدرك الملكي. سلكوا الواد ولكن ما شافوش رجليهم، طاحوا في يعني برافو ليهم. برافو عليهم. انتم شوفوا، يعني صراحة التعليمات من نائب الرئيس المركزي ديال المنصوريه ولا يعني حضور العناصر اللي تابعه للفرقة القضائية ببوزنقه، يعني برافو عليهم. يعني حضور اللي خدام service ولا اللي ما خدامش service. كبير، يعني القوات المساعده، الدرك الملكي، وتعاونوا من باشا ديال بوزنيقه، يعني حماية الشباب وحماية يعني الوطن. برافو لهم، مطوقين المكان. يعني برافو عليهم وتحية لهم كبيرة والله الا سخفوا مساكن. انتم كتشوفوا يعني بالهزان ديال عرقوا مساكن. يعني عرقوا. برافو لهم. كتشوفوا يعني واحد المسافة طويله. يعني مسافة كبيرة باش وكنعرفوا المخدرات لانها ثقيل ووزنه، يعني كما كتشاهدوا معنا على المباشر، يعني تحية لهم. يعني انتم كتشوفوا يعني روح رياضية كما كيتعامل نائب الرئيس المركز، يعني كيقول لهم ما بقى والو بواحد الابتسامة باش يكملوا هذا الشيء هذا وهذا المحجوز هذا ويتم النقل ديالو الى جهات ما، يعني باش تكمل الاجراءات والابحاث كما كتشاهدوا معنا في هذا المكان هذا. يعني برافو السيد باشا. شوف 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 شوف، برافو رجال الدرك الملكي، يعني تحياتي وكل التقدير والاحترام رجال الدرك الملكي على هذه المجهودات اللي قاموا بها في هذا النهار هذا. يعني كيف ما كتشوفوا انهم كيهزوا الحموله، يعني راها ثقيله، راه ماشي كندويو على واحد 10 كيلو او 20، يعني غالبا غتكون فيها واحد 50 ولا 60 كيلو هذه. يعني شوف مساكن في هذا الليل هذا خدامين، يعني برافو ليهم كيحملوا هذه الحموله، يعني راها ثقيلة هازينها. برافو ليهم، برافو ليهم، تحياتي ليهم. هادشي اللي غادي نقدر نقول لهم، ما قدرناش نعاونوهم بشي حاجة الا غنعاونوهم ببرافو وتحياتي ليهم. شوف ديك الشوفه هذيك. شوف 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 شوف، راه كمية كبيرة، كمية كبيرة. والله الا برافو عليهم صراحه، يعني انتم كتشوفوا برافو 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 برافو، بزاف بزاف بزاف، لكن هذا يعني صراحة ترفع لهم. ضربه قاضيه، ضربه قاضيه، ضربه قاضيه من يتحول له نفسه باش يعمل هذه العملية بحال هذه، يعني ضربه قاضيه. يعني شوفوا الكمية الكبيرة اللي خرجت هنايا، يعني في هذه الاثناء رجال الدرك الملكي حاولوا انهم يستفوها، يعني باش تشارجا باش تخرج يعني الى مكان معين. يعني برافو لهم في هذه الاثناء، يعني في هذا الليل هذا وبالخصوص في رمضان، يعني صراحة برافو لهم. يعني شوفوا الكمية الكبيرة اللي خرجت هنايا في هذه الاثناء، يعني راه واحد الكمية اللي كبيرة، كمية كبيرة خرجت هنايا. يعني تنقلات الكمية الاولى، هذه الدفعة الثانية او الكمية الثانية، وما زال يعني واحد الكمية كبيرة في الارض يعني اللي غادا تشارجا. تابع من طرف عناصر ديال الفرقة القضائية صراحة التوقيت هذا، يعني اوقات يعني بغاو يعني شوف الكمية اللي يعني بان راه ما كاين فطور ما غيكون حتى واحد، ولكن لا يا اخي او اخواني، راه حتى حاجة ما غادا تدوز، يعني حاجة ما غاتخرج، يعني ضروري ما غادي تطيحوا في الفخ، ضروري. يعني هاد الناس راه ما نايمينش، ما نايمينش. يعني هاد الناس هادو اللي كانوا جايين وجايين محملين هادشي، يعني نواو انهم يوصلوا او قالوا انهم وصلنا، يعني الا كيلقاو الجدار الامني للدرك الملكي واقف بقوة هنايا، يعني برافو ليهم، يعني وقفوا هادشي، وقفوا واحد الكمية اللي كبيره، ما كندويوش على كمية صغيره، ولكن راه كندويو على fantôme، كندويو على كمية كبيرة ديال مخدر الشيره اللي نتوما عارفين انه كيخرج على الصحة ديال الناس وكيهلك هاد الشباب الصاعد وكيهلك المواطنين. يعني شوف الكمية الكبيرة اللي خرجات، اللي كانت غادا تفرق يعني نقدر نقول لكم على كازا كامله. هذه راه تفرقات، راه تدور على كازا كامله. ما بغاش يسالي. يعني برافو الرجال الدرك الملكي، يعني راه ملي كيتم الحجز ديال هذا الشيء كتهنى من واحد الناحيه. برافو على هاد الناس، والله الا برافو شوف، عليهم. شوف، برافو برافو. المنصوريه حجزت كمية كبيرة ديال المخدرات اللي نقدروا نقولوا لها حال البحر هنا. الزعري توفيق، راه هادشي اللي قلت يا خويا راه كلام معقول، راه خرجوا على الشباب، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يعني محمد بال، يعني راه اخيرا بصح راه رماها البحر، انا راه خرجت هنايا في البحر، يعني ديال البوزنيقه بالضبط ديال دافيد. يعني راه كما قلت لكم مشاهدينا الكرام، راه خرجت fantôme كبيره، راه كمية كبيره، راه شحال ما خرجت بحال هذه الكميه. يعني راه باش تخرج هذه الكمية راه كمية كبيره. كما قلنا لكم مشات الحمولة الاولى وغتمشي دابا حاليا الحمولة الثانيه، ومازال باقا حمولة اخرى، يعني راه كمية كبيره. راه جاي، راه ما عرفناش منين جاي والفلوس ديال التراكتور كبيرة بالقوه، تخيلوا معايا القوة ديال يعني شوف الكمية شحال. مازال معكم، وغادي نقطعوا البث وغادي نعاودوا بالتصوير. تحية لكم وبارطاجيو بارطاجيو. بالك الاخ دريس. خويا راه ماشي واقعه هذه، راه كارثة كانت غادا تسلط على الجهة ديال الدار البيضاء الكبرى. يعني ما علينا الا نقولوا برافو الرجال الدرك الملكي على المجهودات اللي قاموا بها في هذه الليله، يعني وبالخصوص في الشهر الكريم ديال رمضان، يعني برافو ليهم. واحد مش انه الدرك الملكي. محسوبة. هاد المحجوز مع خرجات، انتم كتشوفوا. راه بزاف هادشي. برافو. راه ما يمكنش. كمية كبيره، مشات الحمولة الاولى والحموله الثانيه، حاليا الحمولة الثالثه. الى هنا غادي نودعكم مشاهدينا الكرام، الى امل ان نلقاكم في بث اخر. شكرا لكم على المشاهدة والى اللقاء.